عالي جدا جدا في محاولة تفادي الكوارث اللي احنا بنعيشها، وخاصة الكوارث العبارات والقطارات اللي حصلت أخيرا. فندوتنا جاية إن شاء الله وتشرفونا، وهيكون موضوع هذا الموضوع هنعلن عن تاريخها إن شاء الله أول ما ناخده من الساعة. اتفضلي يا أستاذ. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنا أمل دياب، مرشدة سياحية. أنا كنت طول عمري كنت عايشة فترة في حياتي وأنا صغيرة طفلة في لندن، ولما رجعت بقالي 30 سنة أو 35 سنة بتمنى من ربنا إن ألاقي مستوى التعليم. يعني أنا مقتنعة بحاجة جوه نفسي كده منها، هي إن المساواة في نوعية العلم، الكيفية مش الكم. يعني أنا مش مقتنعة حكاية التعليم وبس يكون مجاني، لا، إن الأزهر إن الناس الغلابة يكون مستوى التعليم بتاعهم نفس مستوى التعليم بتاع الناس الأغنياء. الفرق في الفلوس بس، إنها بتخلي الناس الأغنياء في حتة واحدة والناس الغلابة في حتة واحدة، بس نوع العلم حق للكل سواسية. ده حلمي بقالي على كده 30 سنة. طب عشان أحقق الحلم ده نسينا ابن سينا اللي هم بتاعت الفصل الواحد اللي الكبير فيهم بياخد فيهم زي الصغير. أحققه إزاي؟ لازم يكون عن طريق ساتلايت وحاجات اللي هي يبقى الانترنت يكون رخيص جدا، الكمبيوتر يكون رخيص جدا، فيقدروا يطلعوا هم عن طريق التكنولوجي على الوسائل التعليميه اللي المدرس بتاعهم الاعرج اللي بيدخلني. لسه شايفين امبارح في القناه الثقافيه ولا اول امبارح اللي بنته طالعه من اولى اعدادي ما بتعرفش تقرا، ازهريه. اللي ابني انا غلبانه، اي نعم من اهلي اغنياء بس اتجوزت واحد غلبان ما دخلش ابني الا ازهري. دي امكانياته، ده جزء من كده امكانياته. دخلي ابني في مدرسه ب 100 جنيه في الشهر في السنه. انا كنت وانا عاجله قد كده كنت داخله ب 1000 جنيه في السنه. اهلي اغنياء، انا مش غنيه كده، ظروفي مختلفه، شعري هيقف. ابني الاديوكيشن بتاعه يختلف تماما على اولاد اختي. اولاد اختي في الحياه، ومين يعلم ان مستوى الحياه بسم الله ما شاء الله عليكم. انا عايزه اقول ايه؟ خلاص اللي انا عايزه اقوله علشان احقق ده محتاجه اتصالات رخيصه. طبعا علشان انا اطلبها منكم كحمايه المستهلك، الندوه الجايه اللي طلبها منكم تجيب لي الويب سيستم اوف ترانسفورمينج انفورميشن، تجيب لي الساتلايت سيستم بتاع ازاي نقدر انقل الانترنت عن طريق الساتلايت، تجيب لي تكلفه برسم بيان تكلفتها قد ايه واقدر اوقفها ازاي رخيصه. عايزه لكم موقف فعلي مش موقف خطابي، اني اشوف برسم بيان باين الفرق ما بين كل سيستم. انتوا قلتوا لي اسامي، كم واحد هنا متخصص فاهم الاسامي اللي اتقالت؟ كم واحد هنا زي حالاتي انا مش سياحيه، في حاجات انا بقرا فيها شويه لكن معظم الكلام ما فهمتوش، التقني ما فهمتوش، واعتقد غلبكم. لا، انا عايزه شرح وتوضيح احنا من حقنا نفهم تكلفه وازاي نقدر نجيبها ارخص. تاني طلب منكم حكايه ان كان زمان كان بيتاجر بالفلوس على طول يعاقب، تبقى جريمه. دلوقتي خلاص فتحت بنوك الصرافه، صح؟ نقدر نعمل نفس الحكايه. دلوقتي المحرمين اللي هي بتصارع على الاتصالات على التليفونات دوركم تقننوها تخلوها قانونيه. كل شيء بالهدوء بيتاخد. الحكومه مش وحشه ولا حاجه، بس هي محتاجه منكم انتوا وقفه حلوه. شكرا. شكرا جزيلا يا سيدي. طيب هو شكرا لك يا اختي الفاضله. الحقيقه برضو يعني واضح برضو ان ده صوت عالي جدا بيقول اننا في الظرف الاجتماعي والحياه الاجتماعيه بتتطلب عشان نحدث حتى طفره في التعليم، وهو حق مثل الماء والهواء كما قال المرحوم الدكتور طه حسين. يجب ان احنا فعلا نحصل على اتصالات رخيصه، وفي نفس الوقت ادوات الاتصال. زي ما قالت هي احنا اتكلمنا عن اتصالات، لكن اتصالات الكمبيوتر الوسيله اللي ممكن نتعامل بها مع يعني بنوك المعلومات عن طريق البنيه التحتيه للاتصالات. احنا لما بنتكلم عن اتصالات رخيصه ما بنتكلمش برضه، ما نقصدش حاجه بالمفهوم الضيق ان انا عاوز سلكتين واصلين بمكاني وبيديهم لي رخيص، ولكن انا عايز الاتصالات كانفراستراكشر كبنيه تحتيه، عاوز الاتصالات كادوات بقدر انا ادخل بها على المحتوى المعلوماتي اللي يقدر يفيدني ويحدث عندي قيمه مضافه في المعرفه والتعليم. شكرا يا اختي الفاضله. اتفضلي يا دكتور. يعني انا الحقيقه عايزه كمان اضيف لحضرتك حاجه. في فرنسا لان الضرائب اللي بيدفعوها بتوظف في مكانها الحقيقي. التعليم هناك اولا كل تعليم حكومي، مفيش حاجه اسمها تعليم خاص.
من الابتدائي لغايه الجامعه باستثناء المدارس، يعني مدارس الجاليات دي حاجه. التعليم بالمجان، ده زائد بقى ان التعليم بالمجان الطالب من يعني طول ما هو طالب ايا كان صغير او كبير له امتيازات. تخفيض بقى طبعا في المطاعم والاكل الى اخره، في السينما، في الانترنت، في كافه الخدمات المقدمه للطالب سواء في المدرسه او في الجامعه. في الجامعه سواء في سنوات الليسانس او في الدراسات العليا يتمتع بكافه الحقوق وكل التخفيضات 50%، مواصلات، اي حاجه ترفيهيه اساسيه الى اخره. بس ده ليه؟ لحضرتك لان بتوظف الضرائب في مكانها الصحيح وتذهب الى يعني دافع. طب لو سمحت لي برضه تاكيدا لكلام الدكتوره زينب، احنا بنستشهد بهذه التجربه كتير حقيقه، وهي التجربه الماليزيه اللي بدات مع الدكتور مهتير محمد من سنه 82. هو بداها فضل 20 سنه 82 وسلم ماليزيا سنه 2002. لو نشوف حقيقه هذه الطفره اللي حصلت في ماليزيا، حقيقه كان جناحين للطائر الماليزي اللي خلاها تكون احد النمور الاسيويه، العلم، التعليم، وتكنولوجيا الاتصالات والمعلومات. هذا العبقري يعني قبل هذين مدير كفر واداره. تمام. هو يعني التجربه الماليزيه بدأت انك انت قلت ايه التولز بتاعتك وتعد لها الناس اللي هتشتغل. فانت احدثت اولا، حددت ايه اللي انت هتشتغل فيه اللي هو التعليم وتكنولوجيا الاتصالات والمعلومات وحسن الاداره لكل هذه الموارد المتاحه. وبالتالي اصبحت ماليزيا في خلال 20 سنه من النمور الاسيويه الخطيره والمتقدمه. بس بقول محمد عنه بلاش ماليزيا. يا سيدي معلش، احنا برضه لما بنرجع لتاريخنا بنقول ترجعوا للماضي، خلينا ال 20 سنه اللي احنا عايشينهم وعشناهم على الاقل شفناهم بعينينا يعني. كانوا بيتدربوا عندنا على فكره ايام محمد عنه. شكرا جزيلا. المهندس اسامه حقيقه كان له تعليق، اتفضل. هو برضه بنكرر تاني موضوع اللي هو الفويس ار دي، هي عباره عن تكنولوجيا، يعني ما هياش احنا عندنا الوسائل العاديه اللي موجوده ان احنا نمرر بيها المكالمات الدوليه، اوكي مفيش مشكله. الفويس ار دي هو مجرد تكنولوجيا، يعني ما هوش سبب في التهريب او غيره، التهريب ده موضوع رخص. لو في اي شركه موجوده مرخصه انها تعمل اتصالات دوليه تدخلها باي طريقه فويس ار دي. هو الفويس ار دي ليه بنقول ان هو تكنولوجيا جديده وساعدت على تهريب المكالمات؟ لان في الاول كان المكالمات الدوليه معروف انها بتتم بين الدول. لما جه الانترنت بدا الناس يستعملوه من خلال الانترنت يتكلموا تليفونات. بعد كده تطورت بقى ممكن يبقى في مراكز يحطوا اجهزه وراوتر واجهزه معينه تستخدم دايره الانترنت يحط عليها مكالمات. وبالتالي بنلاقي فيه واحد من بره بيتفق مع واحد داخلي في مصر انه يورد له شويه اجهزه ويدخل فيها مكالمات. هي بتعتبر غير الليجل ليه او غير قانونيه ويعتبر تهريب ليه؟ لان ما خدش فيها رخصه. وزي ما احنا اتفقنا في هذه الندوه ان المفروض ان الترخيص بيبقى فعلا في محله لشركات محدده عشان التنافس يتم بوصول سليمه، ما حدش يكسر اسعار ويعمل اي بلبله في سوق الاتصالات. بره موضوع الفويس ار دي في شركات كتيره جدا فعلا كانت موجوده وخسرت وخسرت معاها الشركات الكبيره، يعني في AT&T خسرت بسبب هذه الشركات. شركات كتيره جدا نزلت بالسوق وهربت مكالمات، هي خسرت في النهايه لانها كانت بتدي مكالمات اسعار متدنيه، وفي نفس الوقت كان بيحصل الدول بيتقفل نتيجه ان الدول كلها اللي هي مش عامله اتفاقيات بتنافس هذه المكالمات، وفي نفس الوقت الشركه الكبيره خسرت كل المكالمات. فهي العمليه عباره عن تنظيم زائد تكنولوجيا. فما فيش هنا يعني الفويس ار دي ده التكنولوجيا ملوش دعوه بالتهريب، لكن بيقول ان هو استخدم في الاول كوسيله من استخدامات الانترنت في بدايه دخول الانترنت. يعني انا فاكر كويس قوي من حوالي 8-9 سنين اول اعلان نزل على ان انت تعمل مكالمات من خلال الانترنت، قال لك ايه؟ هنخلي شركات الاتصالات تركع قدام هذه العمليه. وكان فعلا اعلان موجود وكان في ندوه اثرت هذا الموضوع وقتها، قلنا يا اخوانا الانترنت بيستعمل ان هو هيدخل مكالمات وده مش من حقهم. فقال لك معلش ما نقدرش نبطل الانترنت لان لازم ينتشر وفي سلبيات وكلام من زي الموضوع اللي هو الاسعار الغاليه. احنا دلوقتي بنتكلم على الدول الدوليه فعلا تكلفتها عاليه جدا كل العالم يعني مش عندنا بس. المكالمات الدوليه لفتره طويله كانت بتبقى بتسند الشركه المصريه للاتصالات او بتدعم المكالمات العاديه. اما بنيجي احنا بنقول والله دي مكالمات بتتم الليجل فده ما هوش لصالح الشركه المصريه للاتصالات ولا لصالح العملاء التانيين. اولا الكواليتي بتاعتها في الاول